طبعا السلام عليكم حبايب قلبي، معاكم محمد العزاوي من قناة أسد العراق، وأتمنى إن شاء الله إعجابكم للقناة وربي يحفظكم. جايب لكم درس اليوم عن برنامج التو شات، برنامج التو شات، برنامج سيريا روم. طبعا انا محمل البرنامج، راح اشرح لكم طريقة التحميل شلون يبدأ. نروح على جوجل نشغله، نروح على جوجل نشغله. شغلنا الجوجل، نجي هنايا طريقة بس خليني اكبر الشاشة لأن واضحة. انزل هذا، نجي هنايا نكتب تحميل برنامج دردشة صوتية، دردشة صوتية. ننزل على تحميل برنامج دردشة صوتية. نروح وين حبايب قلبي؟ تابعوا وياي. نروح على برنامج التو شات، تحميل برنامج التو شات. تابعوا وياي السهم التو شات، ندوس عليه click يمنه، click يمنه. انا طبعا محمل البرنامج حبايب قلبي، برنامج كلش حلو، دردشة صوتية تجمع الرومات العراقية وسورية وكل منو بلده. نروح وين؟ تحميل البرنامج. الاصدار مالته 5.4.2، ننطيه تحميل، ننطيه تحميل. تابعوا وياي حبايب، تابعوا. هذا البرنامج هيانا نزل هنايا، البرنامج دا ينزل هنايا، تحميل البرنامج. العفو، تحميل البرنامج دا ينزل هنا. ايش ننطي؟ تشغيل. ايش ننطي؟ ننطي يس. طبعا انا حبايب محمل البرنامج، محمل البرنامج، بس طريقة الشرح اعلمكم عليه شلون تحملوه وتنزلوه على سطح المكتب. ننطيه هنا فينش كله، فينش ننطيه فينش كله. هنا ننطيه طبعا فوق، ها فينش كله، ننطي فينش فينش. وطريقة البرنامج كلش حلو، برنامج التو شات، وهسه راح ادخل لكم عليه. هذا البرنامج هذا الشكل، هسه راح ندخل عليه برنامج التو شات. هاي انا الروم مالتي بغرف العراق، اسمه روم ملتقى عشاق العراق لوفيا. هذا با حبايب قلبي، با اخواني بالله. هذا ندوس عليه كلك يمنه، اي اسم اللي تريدون تدخلون بيه. مثلا هسه تريدون تدخلون زائر، زائر تنطي منا زائر، ايش تنطي وياه؟ مثلا اي اسم اللي يعجبك بالمربع هنا تدخله، اي اسم اللي يعجبك. وترجع هنا مثلا من الطب للروم يمي انطيك لون تصير عضو ويانا بالروم، خاطر تقدر تتحكم. منا تدخل الاسم اللي انت اللي تريده اللي تدخل بيه، مثلا اسد العراق مثلا بالانجليزي تريدون، وتخلي جوا الباسورد اللي انا انطيك اياه، مثل 555 هيجي 666. هسه انا خل ادخل للبرنامج، ادخل للبرنامج دخول. طبعا شوفوا حبايب قلبي، هذا البرنامج شوفوا يا حبايب، شوفوا يا اخواني، هذا البرنامج مالتي. هاي العالم الولد اللي بالروم المشرفين صاعدين مايك رافعين ايديهم ينتظرون يجون، كل من 5 دقايق اليه يتكلم. وهذا طريقة الروم، ومنا هاي الدردشة، وهاي الكاميرا، منا هاي قفل الخاص خاطر خاف احد ما تريده يجيك خاص يزعجك. هاي منا عندك تبدل الالوان مال الكتابة مالتك، تبدل الوان كتابتك من هاي. وهاي منا عندك توضح الكتابة مالتك، تريد على حجم القياس اللي تريده. وهاي منا اللعابات اللي تعجبكم تدزوها اي وحدة. واتمنى ان شاء الله تزوروني على القناة مالتي وتعطوني اعجاب، وفديتكم يا حبايب قلبي. واتمنى ان شاء الله تزوروني بال room مالتي، room ملتقى عشاق العراق لوفيا، او زوروني على الفيسبوك group room ملتقى عشاق العراق لوفيا. وانا اخوكم محمد العزاوي، وتحياتي لكم يا غوالي، وربي يحفظكم ان شاء الله. ودرس الاخ ان شاء الله انزل لكم الدردشات اللي تعجبكم واللي تتونسون بها وتغيرون وقت بها. تحياتي من قناتكم، قناة المفضلة أسد العراق، أخوكم محمد العزاوي. تحياتي لكم يا غوالي، في امان الله.